هيا روح اجري. واش بك؟ واش العزيز؟ السلام عليكم. Ça va؟ شكون هذا؟ شكون؟ أم حمزة. ايه وثاني؟ شوية غير. هكذا. عقداش نوضتي صباح؟ هكذا شنو تيري؟ صباح صباح واش درتي؟ صباح نحوسي على الشوا. ربي يحفظك خو. ربي يحفظها لك. السلام عليكم، شوية الزعيم الغالي زينة، انت تنادي وهنا في الحضور نخدموك ونديروا معاك الواجب. جبنا لك عمو شاطور. شكون انا زينة؟ عمو ايه كيفاش؟ شوية الزعيم الغالي يا حبيبي. واش يقولوا الناس؟ واش يقولوا الناس؟ ديري له. الله يبارك ما شاء الله.